ليش يا ستي؟ ليش عم تلعبي بالنار؟ بتعرفي اني عم بحسد جاد؟ ليه عم تحسده؟ شو الست نسرين صارت بسرعة محبوبة من الكل هون. بدي خبرك قصتي كلها، ولو بدي اضطر الدنيا على راسي.